يمه يمه رايح اتمرن، هم اتحرك بالباسكل وهم امرن رجلي وهم يروح الاكل وهاي الدسوم والدهون كليتها، اخذ لي فره بالشارع وارجع. يمه دير بالك لا تسوق مثل مخبل بالشارع، تفتر بالشوارع اضربك سيارة تروح على كيفك، مو مثل الخبل. يمه راح اروح بالباسكل اخذ لي فره وما لا اطلع على الشارع ولا شيء. يلا في مالنا. الله وياك الله وياك، دبك على روحك. تبيع 25؟ خيولي ما يسوى ب 25. انا معود، خلنا ناخذه ب 20. ما ابيع ما ابيع الباسكل، ما ابيع. يلا. اوه شنو هاي من جهال؟ لا يا الله. اوه مخبر. رحم الله والديكم. عمي قول، تفضل عمي. تعال انت بالمن عمي تفتر بالمنطقة؟ عمان بن حسين. يا حسين هذا؟ عمي حسين هذا اللي عنده سيارة الفورت هاي الزرقاء، هنا بيتنا بالطنق. ها حسين. اي عمي حسين نفسي هذا تقول عليه انت. صدق عمي هسه ابوك شو يشتغل؟ عمي نفس شغلته هي نفسيتها السيارة حطها يشتغل بيها. كان ما تروح تعاون ابوك خطيه هذا تعب، حاط هذا مال اطفال الباسكل تفتر بيه 24 ساعة، شنو ايش عندك؟ روح عاون ابوي خطيه، وراك زواج، وراك تكون نفسك. لا عمي هذا لا مال اطفال ولا شيء، وانا جاي اتمرن يعني رياضة للجسم رياضة. يا رياضة يا رياضة، ظل دايح بالشوارع، وباشر عقبه تعال يا ابوي زوجني، ويظل يجيب منا ويرد منا ويتداين ويحط منا. انا بيدك كنت احفر رجاح حفر، ابيع علاليك بالسوق، ادفع عربانه بالعماله، اشكال اشتغلت. زين؟ عمي بعد انا همتين حاليا ادرس، يعني جاي ادرس. عمال هم كنت ادرس واشتغل واتعب واجيب. عاشت ايدك عمو زين، انت شو مخلص دراسة؟ يمكن لو بالاول بالثاني ابتدائي وبطليت. ها يعني مبطل عمي، صار لك ساعة تنصح بي. يلا عم اروح اني؟ روح روح روح، لا خلي الواد تضحك عليك، روح. ايه روح روح. يلا يلا نتعبل نتعبل. اول ابتدائي يلا ساعة نحضر عليك. تعال تعال خالة تعال تعال. تعال تعال خالة، تبن من؟ ها خالة شكو خماكو شيء. تعال خالة الله يوفقك ان شاء الله، ما تجيب لنا منا صمونات، والله ما عندي واحد يجيب لي صمون، جيب لي منا صمونات ما دام عندك بايسكل ما تروح مشي ما تتعب، يلا حباب. خالة والله عندي شغل ودي اروح يعني مستعجل. إيه حتى لا عندك شغل ما راح تاخر خالة، إيه هاي شوية من هنا لهنا تجيب الصمونات وتعال حباب. خالة بس يعني ما بيش ريد الصمون طيني بيش. اي والله الف رحمه على والديك. دقيقة. هاك هذا هاك، الف رحمه على والديك. هاك هذا. على كيفك على كيفك خالة على كيفك. مو تتاخر علي، راح يصير العشاء. يلا. صار بنشر والصوت احترق امي كلها من الصمونات مال حجي. خالي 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 هذين الصمونات. الف رحمه على والديك. انا البنشر صار بنشر بالتاير والدنيا اعتقد وهذا السلف انكسار. كيف خالة عندي شغل بدي اروح. كاش ما ادري انا خاله، بس هو بايسكلك مبين مكسر مطعطع. باسكل مطعطع يعني جبت لي صمونات وباسكل مطعطع، رحم الله ودك خاله. يلا رايح. اقف ترى صدق هم صدق بايسكلك مطعطع، لو القاه بالزباله ما اشيله. اقف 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 بس دقيقة اقف. شكو خاله شكو بس. خلا بروح ابيك، بس عندي دبه مال مي ارو، هسه بس اترس لي اياها وتعال حباب، الف رحمه على والديك. خلا بروح. شنو خاله شنو انت شباب خلفوك اني؟ شنو رايح صمون؟ جيب ماي جيب، روح هات الباسكل، على ابو الباسكل لا ما حد روح اخذيني، انت راح تجيب لي صمون. امشي امشي. لا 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 ابي يركب باسكل بالعراق، لا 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 ابي يركب باسكل. حكيت وياك قلت لك جيب لي مي. يلا انا راح ابيعه ولا هو مطعطع.